كان في بس علامه استفهام على عدم مشاركه احمد حجازي. يعني النهارده احمد حجازي من بدايه المباراه ما شاركش، شارك حمدي فتحي ورامي ربيعه. بعد كده حتى رامي ربيعه لما اتصاب نزل بيكام، ونزل مين تاني اللي نزل كان مع بيكام؟ كوكا. كوكا كان مكان حمدي، فحتى المفروض ان كان في الوقت ده احمد حجازي ينزل. فعليها علامه استفهام يا جماعه بصراحه، عليها علامه استفهام من عدم مشاركه حجازي. طالما ان اللعيب انت مش مقتنع بيه او اللعيب مش هيبقى ليه دور، خلاص ما يجيش، مع احترامي يعني. طالما ان انت اللعيب مش في الحسابات ومجرد ان هو انت جايبه ومقعده على الدكه، ماشي حقك، بس باين قوي جدا ان احمد حجازي مش في حسابات كابتن حسام، مش باينه خالص من بدايه المباراه. خلاص عادي، وجهه نظر، بس حتى في ظل الظروف المباراه ما شاركش. طب طالما الامور ماشيه كده ان انت مش مقتنع او مش الوقت ده مش توقيت، وانا واحد من الناس اهو، انا اتكلمت، انا كنت ضد تواجد احمد حجازي مع المنتخب مصر او حتى تواجده حتى في القائمه. خلاص خد وقته وخد الوقت بتاعه وشارك وما ظهرش بالمستوى، مع احترامي ما ظهرش بالمستوى المطلوب. طالما انت بتعمل احلال وتجديد في الفرقه، هات بقى خلي المجموعه اللي معاك اللي هتشارك والمجموعه اللي انت هتعتمد عليها، مش مجرد ان انت جايب حد مقعده على الدكه وخلاص اسمك ان انت جايب اسم. كابتن حسام طالما حجازي ملوش دور، ابعد، استبعد على طول. لان كان في لقطه كده بعد التغييره الاخيره بالذات، ما اعرفش بقى الناس لاحظتها ولا ولا انا اللي بلاحظ بس، يعني احمد حجازي اتعصب وكان بيشد مع حد من الجهاز الفني، فطبعا دي حاجات ازمه، خصوصا كمان ان هو من اللعيبه الكبيره، يعني زي ما بيتقال اي لعيب حتى لو في ظل مستواه ان هو اهو شايفين يا جماعه، باين قوي ان في مشكله. يعني اخر 5 دقايق، يعني سيبكوا بقى من كده بقى، كمان كابتن حسام حسن طلب من احمد حجازي ان هو ينزل، قال له لا انا مش نازل. قال له انا بسخن من بدري، انت بتنزلني ليه؟ طيب ادي ازمه اهي، دي كواليس بقى حصريه معانا احنا يعني، ومن الملعب داخل الملعب، وهي صوره حتى بتتكلم وكانت باينه، بس الكاميرا جت ومشيت. بس الحاجات اللي احنا زي الحمد لله الواحد خبراته في الملعب يعني حافظ الحاجات دي، وانا حبيت ان انا اعرف التفاصيل دي برضو من ضمن الحاجات. طبيعي هو ليه اسمه برضو، حجازي برضو لعب اهلي ولعب منتخب مصر ولعب اسماعيلي ولعب الاتحاد السعودي برضو، يعني كان موجود، لعب في انجلترا شويه. فمهما كان حتى هو لو في اسوأ حالاته، هو حاسس بنفسه ان هو نجم برضه. عشان كده انا قلت من البدايه اختيار كابتن حسام حسن لاحمد حجازي كان خطأ. اهو ازمه اهو، عدم احترام للجهاز الفني، عدم احترام لطريقه الاسلوب، حتى لو المدير الفني بيقول لك انزل انت بتقول له لا ما انزلش، اديك اهو دخلنا في موضوع تاني، وانت يعني مش محتاج الوقت ده خالص كده. معلش العتاب على كابتن حسام، بتكلم بصراحه بقى، اللي يسأل عن الموقف ده كابتن حسام من البدايه. والله مش انا الحمد لله اتكلمت في الجزئيه دي، وعلى فكره دايما بتكلم بكل حاجه لاني عشتها. قلت ان تواجد حجازي من البدايه، تعالوا كده من ساعه القايمه لما قلت ان حجازي تواجده مش صح، مش صح. يعني قلت ممكن يعتمد عليه. اول ما عرفت ان هو النهارده ما بيلعبوش، عرفت ان هيحصل ازمه، ودي ظهرت اهي. بس هي دي الكوره يا جماعه، هي دي الحاله اللي موجوده، حاله اللعيبه النهارده. خلاص انت كسبت، مبروك لمنتخب مصر، بس الازمه دي ملهاش اي لازمه بصراحه. وادي اهو كان تريزيجيه حتى كان مع كابتن حسام. بص يا جماعه، كابتن حسام ساب الماتش وقاعدين بقى نحل في مشاكلنا بقى، ده لعيب زعل ولعيب اتقمص ولعيب متضايق. يا كابتن حسام طالما اللعيب انت مش مقتنع او مش هيبقى ليه دور، ما تجيبش اللعيب مجرد ان انت تقعده دكه، اسمك ان انت جايب ابراهيم وجايب محمد والكلام دوت اللي انت معتمد عليه وفي حساباتك، خده. النهارده باين حتى كمان حتى في الادوار، حتى هتكلم في الجزء الفني، محمد هاني يعني موجود في ناحيه اليمين ما بيتحركش، حمدي ما بيتحركش، عندك الجبهه اليمين والجبهه الشمال ملهاش اي تواجد النهارده، مفيش اي ظهور النهارده.
افضل لعيبه في المباراه بصراحه عمر مرموش، الشناوي، مروان عطيه، هم المميزين النهارده بصراحه. تريزيجيه مش موجود، تريزيجيه ده مش مكانه يا كابتن حسام. تريزيجيه مش موجود، مش الحته بتاعته. تريزيجيه النهارده يعني مع احترامي يعني مش عارف حتى يلف ويدور، يعني مفيش غير الكره اللي اتعملت اللي هي جت من جنب العرض، هي دي الابرز ليه. مش هتقدر تستفاد بيه في نص الملعب. زيزو مفيش غير الاوفر اللي عمله، بعد كده مفيش حد ظهر غير بقى ابراهيم عادل لما نزل احرز الهدف. مصطفى فتحي ما اعرفش يعني مش بيقنعني انا شخصيا. يعني مصطفى محمد النهارده برضه لسه ما ظهرش بالمستوى اللي احنا بنشوفه في الدوري الفرنسي يعني. ففيها اخطاء لازم تعالجها من دلوقتي، لازم تبتدي تشوفها من دلوقتي، خصوصا كمان ازمه حجازي هتعمل قلق شويه. وكابتن حسام لو ما خدش موقف في الحته دي اوضه اللبس هتبوظ. انا بقول لكم يا جماعه والله، يا اما حجازي يستبعد، اصل مع عدم احترام الجهاز الفني وطريقه حتى الاسلوب، الطريقه اللي شفناها باينه ان عصبيه، ان انا خلاص دخل في مشاده مع كابتن حسام، ومحدش يبرر على الموضوع ده يا جماعه. لان انت برضو في الاول والاخر عدم كابتن حسام برضو قيمه كبيره بقى. هل كابتن حسام هيوافق؟ من البدايه مش صح. وقلتها لو الناس تراجع كده تصريحاتي، انا كنت ضد عوده حجازي. اولا ظهوره بالمستوى على مدار الفترات اللي فاتت والسنين اللي فاتت مع المنتخب او المشاركات سيء، اداء سيء، كبر سن، بطء، مش في مستواه. حتى الانديه مع احترامي برضو الكيرف نزل مع الاصابات بتاعته، ما بقاش زي الاول. فخلاص يعني بعد ما انجلترا خلاص كان لسه سن صغير، بعد كده بقت الامور دلوقتي حتى المستوى نزل يعني من اتحاد جده السعودي، بعد كده لعب في نادي نيوم اللي كل التقدير والاحترام ليه، احد انديه اللي ان شاء الله يعني ليها مستقبل كبير جدا. خلاص الموضوع المستوى نزل، الكيرف بتاع المعدل بتاعه نزل، فده شيء طبيعي. وانا ده اللي انا اتكلمت فيه، الاختيار من البدايه خطأ. اهو انت يعني انا ما عجبنيش بصراحه الطريقه اللي حصلت ما بين كابتن حسام، لاني برضو كابتن حسام شخصيه برضو، فلو ما عرفش ان هو يسيطر على الجزئيه دي هتبقى ازمه. اي حد بقى خلاص بقى مش هيوافق ان هو ينزل. اهو كابتن ابراهيم واقف